السلام عليكم. اليوم نحب نهضر على واحد الفيلم اللي أثر في حياتي بزاف بزاف، اللي هو الفنان القدير جيم كاري، اسمه Yes Man. الحكاية تاع الفيلم هادية تاع إنسان كان يقول لكلش لا لا، حتى وين جات واحد l'opportunité، عرضو واحد الصديق واحد المحاضرة تاع واحد الإنسان، تسمى المحاضرة هذيك Yes Man. لازم l'opportunité اللي تجيك تقولها نعم. أنا هاد الفيلم جو دخل في راسي العقلية تاع chaque opportunité نقولها نعم. Même إلا قريب la fin قريب خسر الصديقة ديالو، لكن مع الاخر هذاك Yes Man شغل عاود رجعها. Anyway، الحاجة الصح أنا حاب نحكي لكم هي أني وعلاش أثر في هذا الفيلم. جاتني خدمة مع بنت عمتي donc animateur، كيما على بالكم كنت animateur musical في les championnats de sport. كما على بالكم انا معاق على كرسي متحرك، عندي la scoliose، عندي les hanches déboîtées، donc ما نقدرش ندير mon trajet. واحد النهار جا عندي قال لي voilà عندنا خدمة في الصحراء sur plusieurs wilayas، est-ce que ça t'intéresse تجي؟ وانا في ديك la période اللي كنت شفت le film قلت له d'accord. انا كنت على بالي بلي عندي، كيما كنت نقول لكم، قلت له d'accord en sachant bien بلي انا عندي scoliose كيما قلت و les hanches déboîtées، mais من قبل كان عندي حلم اللي هو نزور ولاية الجزائر، surtout تاع الصحراء، surtout بسكرة، اللي نحيي ناسها اللي حبيتهم بزاف، ناس كرامة ما شاء الله، ناس مضيافين. فهاديك la période en 2017، باش تشوفو بلي le oui هذاك واش يقدر يدير. Le sponsor تاع هذاك le tour d'Algérie عطانا une voiture اللي قدرنا نروحو بها للصحراء، نديرو بها le tour d'Algérie. وتما تعرفت على ناس ما شاء الله خدمت معاهم لمدة 15 يوم، ولحد الآن راني en contact معاهم، مع la plupart نحييهم وإن شاء الله يكونوا كامل ملاح. على بالي بلي راكم تجوزو وقت صعيب مع هاد الكورونا، mais إن شاء الله عن قريب تعاودو تولوا للخدمة ديالكم و le Tour d'Algérie du cyclisme يعاود يولي. Anyway، أنا في هاديك la période le oui هذاك اللي عطيتو لوليد عمتي il m'a permis نخدم في الصحراء ونفيزيتي la plupart des wilayas، surtout la wilaya اللي شحال وانا نحلم نروح نزورها هي غرداية. وفي بسكرة وش تاني داروا واحد المعرض كان فيه واحد الإنسان ما شاء الله يبيع في واحد الزيوت. شافني زلاني قال لي voilà راني نشوفك قاعد بالسيف تتعذب هكذا، est-ce que تقبل تسيي واحد الزيت تاع المفاصل تاع العظم؟ قلت له اه. دارهولي والله يا الخاوة غير هادوك 15 يوم سطر ما عندي. شغل الزيت هاديك مخلط فيها زيوت كثيرة، كي يديرها لك لازم تسخنك، لازم تسخنك في la peau تاعك باش تدخل la peau. وسبحان الله genre la morphine يحيلك كاع السطر. Donc كي عاودنا ولينا انا والاب ديالي مع داك السفر، فهمت بلي كي تجيك opportunité jamais لا تقول لا لا، jamais تقول ما نقدرش، jamais لا تقول صعيب، لانه في هاد الدنيا حاجة ما تجيك بالساهل، لازم تتعذب، لازم تعيا باش تلحق لهداك المبتغى اللي راك حايب تلحق له، لهداك le but اللي راك حايب تلحق له. الا عجبتكم هاد la vidéo، ماذا بكم تبارطاجيوها، ديروا j'aime، الا راكم جدد ما تنساوش تابونيو و تصونيو la cloche باش كل ما نحط فيديو جديدة تلحق لكم و تشوفوها. انا ديسيديت هاد الخطرة ندير 30 فيديو في شهر باذن الله، كل يوم نتكلمو على sujet. اذا عندكم un sujet اللي راكم حابين نهضر عليه خليو لي التعليق ديالكم لتحت، ان شاء الله نهضر عليه.